انا شفت ناس تغيروا من بعد 30 20 سنة. فالسؤال اللي يأرقني، هم تغيروا ولا هم هيج اصلا؟ هم اذا تغيروا فصعب يتغير الانسان، صعب يكون انسان يغير طبعه ورا 30 سنة او يطلع بهذا السوء. هم كانوا هيج من البداية؟ ايش قد غبي لعد. مو اكو memes انه كل الناس هم هيك انذال، بس ماكو واحد يجيك من البداية يقول لك ترى مو خوش ادمي. معقول انا غبي 30 سنة هيج مخدوع بذول الناس مثلا؟ كارثة كارثة. 30 سنة مخدوع بشخص؟ بس هي تصفن تقول والله ما مو دا اقول لك اكو تساؤلات وهاي يصير عندك. هو هذا هيش من البداية وهسه تغير، زين ليش تغير؟ زين okay، لا مو ليش تغير، هو صعب واحد يغير طبعه ورا 30 سنة، مو صح؟ طبعا. اذا هو هيك.